السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخوكم السيد زهران. يا ريت لو أول مرة تتابعني تشترك في القناة وتفعل زر الجرس ليصلك كل جديد. ويا قصتنا النهاردة قصة جميلة جدا، والعبرة والموعظة منها أجمل. قصتنا النهاردة عن نبي الله عيسى عليه السلام. قصة حدثت مع نبي الله عيسى وهو يمشي، واعذروني إني اتكلمت بالعامية، أنا حكيتها كحكاية وطلعنا منها بالمستفاد من القصة والحكمة من القصة أو الموعظة اللي في القصة. بس الأول صلى على رسول الله ويلا بينا نشوف قصة سيدنا عيسى. سيدنا عيسى عليه السلام كان في يوم بيتمشى مع واحد من بني إسرائيل، وهم في الطريق جاعوا، فجابوا ثلاث أرغفة عيش. فالراجل خلسة أو من غير ما سيدنا عيسى ياخد باله كل رغيف من الثلاثة. فسيدنا عيسى قال له احنا جوعنا تعالى ناكل. فبص لقيهم رغيفين، فسيدنا عيسى قال له فين الرغيف الثالث؟ قال له لا يا نبي الله هم كانوا رغيفين. دي أول مطب، كذب على نبي الله. طيب ماشي مع سيدنا عيسى. سيدنا عيسى نبي ومعه معجزات، يبرئ الأكمه والأبرص ويحيي الموتى بإذن الله. فنادى على غزال يعني تجري بسرعة فائقة جدا، نادى عليها سيدنا عيسى جاء، فذبحها وشوى منها، قيل من كتفها وقيل فخذها، وذبحها وشواها وأكل هو والرجل. وبعدين قال لها قومي حية بإذن الله، فقام. فالرجل استغرب، غزالة تنادي عليها وهي بتجري وتيجي وتذبحها وناكل منها وتشويها وبعدين تصحى أو تعيش تاني. فسيدنا عيسى قال له بحق من أراك هذه الآية، وركز وصلي على رسول الله، بحق من أراك هذه الآية، من الذي أكل الرغيف الثالث؟ مين اللي كان الرغيف الثالث؟ قال له هم كانوا اثنين. مصر. طيب كمل. مشي سيدنا عيسى ومشي معه هذا الرجل، فيجوا عند بحر عايزين يعدوا، مفيش كوبري، ما كانش فيه كباري، مفيش مركب. فنبي الله عيسى أمر الماء أن يتجمد، فتجمد الماء، فعدى الراجل وسيدنا عيسى على المية من غير ما تبتل أقدامهم بالماء. فالراجل تحجب، بحر وأمواج هائلة، معجزة، ولكنه نبي الله أيده الله بالمعجزات. فقال يا نبي الله يا عيسى، بحر يتجمد ونمر عليه ولا نبتل بالماء. قال بحق من أراك هذه الآية، من الذي أكل الرغيف الثالث؟ طب ما توحد الله. بحق من أراك هذه الآية، مش اللي أرى هذه الآية هو الله. بحق من أراك هذه الآية، من الذي أكل الرغيف الثالث؟ مين اللي كان الرغيف الثالث؟ قال له هم كانوا اثنين. فهم في الطريق سيدنا عيسى لقي 3 أكوام رمل، فأمرهم أن يكونوا ذهب، فتحولوا إلى ذهب. فقال للرجل، فالرجل قال لسيدنا عيسى، قال له الرمل يتحول إلى ذهب؟ قال بحق من أراك هذه الآية، من الذي أكل الرغيف الثالث؟ مين اللي كان الرغيف الثالث؟ برضه الرجل مصر على الذنب ومصر على الكذب. قال له هم كانوا اثنين. قال له طب ال3 كوم دول كوم ليا وكوم ليك وكوم للي كان الرغيف الثالث؟ قال له أنا اللي كلت الرغيف الثالث. قال له أنا اللي أكلت الرغيف الثالث. فسيدنا عيسى قال كلها لك، وسابه ومشي، سابه مع ال3 أكوام ذهب. فمحتار بقى وعمال يبني في امال ويفكر هيعمل ايه وهياخد الذهب ويروح يعمل ايه وي. طلع عليه 3 لصوص، 3 حرامية، ال3 قتلوه. فقالوا احنا جعانين، واحد يروح يجيب لنا اكل، ولموا او اخذوا من بعض اموال وبعتوا واحد يجيب اكل. اللي راح يجيب الاكل قال انا ما احط لهم سم في الاكل ويموتوا وياخد الذهب لوحدي. وهم قالوا اول ما يرجع ما نقتله ونقسم على 2. فسبحان الله حط لهم سم، رجع قتلوه، كانوا ماتوا. رجع سيدنا عيسى من سفره او من مشواره، لقي 3 أكوام ذهب وحواليها ال4 ميتين اللي كان معاه وال3 الحرمين. فقال هكذا الدنيا تفعل بأهلها. انتهت القصة، بس فيها موعظة، فيها عبرة، وهي ان الواحد فينا بيبدأ بالمعصية، يجي انذار و2 و3 من الله
عشان يرجع ما بيرجعش. الراجل نفس القصة، جات له معجزة من ربنا الغزالة، ومع ذلك رغم المعجزة ورغم كبرها وقدرة الذي فعل المعجزة لم يتراجع عن المعصية ولم يتراجع عن الكذب، وأصر على الكذب وأصر على المعصية. البحر يتحول إلى جماد أو إلى ثلج ثم يمر عليه دون أن يبتل من الماء، معجزة، وبرضه لسه مصر. الذهب، الرمل يتحول إلى ذهب، معجزة، وبرضه لسه مصر. لكن لما عرف إن الذهب ليه اعترف. دي مشكلة، دي مصيبة، دي كارثة. بيجيك الموت بياخد أخوك، بياخد عمك، بياخد جارك، بياخد أبوك، بياخد أختك، بياخد اللي في البلد التانية. بص، كل يوم الموت من حولك، ودي كلها انذارات لك. ربما أنت القادم، ربما أنا القادم. أذكر نفسي وأذكركم، احنا مقبلين على شهر رمضان، شهر الطاعات، شهر الخيرات. الله أعلم رمضان السنة الجاية هيجي ولا، الله أعلم رمضان السنة دي هنصوم ولا لأ، هنلحقه ولا لأ، هنكون بين الأحياء ولا بين الأموات. لازم نفوق. هذا الرجل استمر في عصيان نتيجة كذبه إيه؟ خد الثلاث أكوام ده، خد الدنيا، خد كل الأموال، آخرتها إيه؟ مات وما خدش حاجة معاه، لا نفعه مال ولا نفعه ذهب. هكذا الدنيا تفعل بأهلها، هكذا تفعل الدنيا في من يجرون خلف الدنيا، اللي قطع الأرحام، واللي أكل مال اليتيم، واللي ظلم الجار، واللي ظلم الناس، واللي ظلم ناس على حساب ناس، واللي أكل الرشوة، واللي غش في البيع والشراء، وكل الناس اللي أكلت الأموال دي، واللي أصبح عنده 100 فدان، مليون فدان، عنده طيارة خاصة، عنده كنوز الدنيا كلها، هيعمل بيها إيه؟ في الآخر هيموت خلاص. بتجري في الدنيا وتسعى وتروح وتيجي عشان ايه؟ عشان الدنيا. الراجل خد الثلاث اكوام ذهب ومات جارهم، ما استفادش منهم باي حاجه، انقطعت الامال. لازم نفوق. قصتنا قصه سيدنا عيسى مع الرجل صاحب الثلاثه ارغفه، العبره منها عدم التمادي في الذنب، عدم التمادي في المعصيه. انه عندما ياتيك، مش بقول لك ما تغلطش، كل بني آدم خطاء، ولكن خير الخطائين التوابون. أتمنى أن تكونوا قد استمتعتم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.